يا صباح الخير والورد والفل والياسمين والتفاؤل والرضا والجمال والنفس الصافية. عاملين ايه؟ بجد بجد وحشتوني. قبل ما نبدأ الفيديو النهاردة هنصلي على الرسول ونقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حبيبي يا رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. ايه رأيكم؟ شايفين الجمال اللي على الطبيعة دوت؟ لا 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 لا، كده كتير كده كتير. بجد ما شفتش ولا أحلى ولا أنضف وأرق من كده. آه، انا واحده بتعشق الزرع الاخضر، اي حاجه خضرة بعشقها. حتى لو مش طبيعيه، حتى لو الورد اللي هو الصناعي ده مش طبيعي ولونه اخضر كده بيبقى موجود في البيت بحبه قوي. بحب الحاجات الخضرة جدا، بحس ان هي بتغير نفسيتي، برتاح ليها قوي. فبصراحه القعده دي كانت جميله قوي قوي قوي. هي كانت ناقصه عضي بصراحه، ما كانش معايا غير لوكا. فكنت ساعتها بقى ماسكه لوكا وعماله اغلس عليه واقول له يا لوكا يا لوكا. كان لوكا من غير عضاي بصراحه، كنت قاعده هاديه. لكن لما بيبقوا الاتنين مع بعض تبارك الله بقى. بصوا دي الجنينه اللي هي قدام كارفور بالظبط، فانا كنت رايحه اجيب حاجه من كارفور وجبتها وقمت جيت قعدت بقى ايه، قلت لحمو استنى بالله عليك قعدني نهوت شويه. بس بعد ما قعدت حمو بقى قال لي يلا بينا نمشي، قلت له لا وحياتك ما امشي غير لما تاخدني كام صورة الاول احتفظ بيهم، انا بحب الحاجات الخضرا دي قوي. بس وشايفين الجمال؟ الله عليك يا بنتي يا زوزو على جمالك. شايفين؟ قعد ياخدني بقى كام صورة، كنت فرحانة بالمنظر ده قوي قوي وكنت مبسوطة بالقعدة. ما قعدناش كتير بس يعني الحبة اللي انا قعدتهم اتبسطت فيهم قوي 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 بصراحة. بس اخدت بقى لوكا كام صورة وقعدت بقى انا ايه بقيت الصور قعدت انا بقى اتصورها، قلت احتفاظا بيها يعني وكده. وبحب اشوف المناظر دي وبحب ان انا كمان ان انا اتصور قدامها. شايفين زوزة وجمال زوزة؟ ها؟ شايفين؟ قلت بقى بما ان الميني دريس كمان اللي انا لابساه جديد، فاتصور كمان بيه كده قدام المناظر والجو والحاجات دي. قولوا لي ايه لا رقم. بس بقى كنت قلت ايه اخد صورة مع حمو بسرعة. المنظر بجد تحفة تحفة. شايفين الجمال؟ ايه رأيكم؟ زوزة حلوة؟ ايه. زوزة حلوة. اه. والعايشة. ولؤي كمان جميل يا ابو. الجمرة حليش عليا ناء. انا كنت بغلس عليك هناك. ايوه. ماما هنا انا اقعد ادلي صح. اه كنت بتقعد تجري هنا بقى. كنت قبل ما اطلع من البيت فقلت برضو اتصور يا جماعه، انا واحده بتحب الصور. بصوا بقى هنا روحنا كنا جعانين. طبعا كنت سايبه عضي كمان عند حنان ولوكا كان معايا، فما كلناش حاجه بره بصراحه غير حاجات بسيطه كده، وروحنا برضو جعانين خالص. بس فقلت بقى ايه اعمل لهم برجر. وبصراحه عشان خاطر الاكله دي كلتها عشان خاطر عضي. طبعا بما ان انا سايبه عضي عشان سبته عشان كان عنده درس، فانا ما ينفعش ان انا اجله من الدرس بتاعه ابدا عشان خاطر رايحه مشوار واقول له تعالى معايا. لا انا اهم حاجه عندي الدروس بتاعته ويروحها. فوديته الدرس بتاعه وقلت له بقى هتطلع يا عضي تروح هتروح على بيت حنان عشان انا ايه رايحه مشوار وجايه. قال لي حاضر يا ماما. بس فما زعلش بصراحه لان هو هيطلع على حنان فهو حابب يقعد عند حنان. بس فقلت برضو اراضيه هو كمان. عضي او عضي كان من قبل منها بيقول لي ماما عايز ياكل برجر بالعيش الكايزر ويكون في حاجات كده اهوت جميله. قلت له حاضر والله يا عضي هعمله لك. فافتكرت ان هو كان قايل لي عايز الاكله دي وكان نفسه فيها، صح يا عضي؟ صح. هو صح. جنب مني والله اهو، والله هو اللي كان نفسه في الاكله دي. فانا قلت عشان خاطر اراضيه لان انا سايباه، سبته من بعد الظهر. رجعت له على العيشه على اذان العيشه كده بالليل. مش بس فيها تاني برضه. عايز منها تاني؟ اه. حاضر هعمل لك، استنى بقى. حاضر. قالت بقى البرجر طبعا زي ما انتوا شايفين كده، فضيت زيت بسرعه عشان خاطر يسخن وقالت البرجر على طول. وقلت بقى اجهز. على فكره كنت بهدومي، ما كنتش غيرت هدومي لان هما كانوا جعانين يعني. عضي كان اكل عند حنان، بس طبعا انا اتصلت بحنان قلت لها ما تخلوش ياكل ياما يعني ايه، صبريه بسندوتش صغنن كده عشان انا عامله له الاكل اللي هو بيحبها. بس فاكل فاكهه عند حنان فمرضتش اخليها تاكله بصراحه، فاكلته فاكهه و...
وجاي برضو البيت برضو جعان بقى واحنا جعانين، فقلت بقى اعمل لهم بقى بسرعه كده. بقيت افتح العيش الكايزر بالمقص، وجبت بقى العيش وانا جايه، وما كانش عندي طماطم ولا خيار برضو في التلاجة، جبتهم كده اهوت وانا جايه. و... وكان عندي كابوتشي في التلاجة برضو، طلعته وهظبط لهم بقى سندوتشات كده اهوت ايه حلوه. وطلعت برضو معاهم فلفل اخضر. بس حبيت بقى ان انا اشارككم الفيديو بتاعي. آه، انتوا عارفين اي حاجه بتبقى حلوه في حياتي بحب ان انا اشارككم بيها يعني بصراحه. لو انا كنت فرحانه، اكتر حاجه فرحتني قعدتي في الجنينه. والتاني حاجه اللي فرحت بيها ان عملت الابني. انا بفكر وانا جايه عايزه اراضي عدي، مش عارفه اراضيه بايه. فافتكرت ان احنا هنروح هناكل، وعايزه اكله يكون اولادي بيحبوها، ويكون بالذات هما حابينها وطالبينها مني. فافتكرت الاكله دي ان عدي هو طالبها مني، فقلت اعملها له. وبعدين حاجه في نفس الوقت سريعه مش هتخليني اقف في المطبخ كتير، وما خدتش 10 دقايق مني، يا دوبك عبال ما قليت البرجر وبس. وخلصت وكنت بقى قطعت الخيار. ما كانش ينفع بقى اثناء ما انا بقلي اقطع الحاجه عشان البرجر ما يتحرقش يعني مني، لان هو بياخد لون بسرعه. قطعت بقى خيار. كمان اهم حاجه في الطماطم اللي بتعمليها سندوتشات دي كمان تكوني جايباها جامده، فانا كنت منقيها جامده بصراحه مش مستويه، عشان وانا بقطعها كده اهوت دواير وحلقات كده ما تتفعصش مني وما تبقاش مستويه كده وتنزل ميتها. هي كانت جامده بصراحه. قطعت بقى الطماطم كده زي ما انتوا شايفين، وقطعت الخيار، والبرجر جنب مني جاهز، وفتحت كده اهوت العيش. كده مش ناقص بس غير ان انا ايه احشي بس الايه السندوتشات. بصوا حطيت اول طبقة من البرجر، لقيت نفسه لا مش هينفع البرجر يبقى من تحت. حطيت بقى طماطمية من تحت، فوق منها البرجر، بعد كده فوق منها بقى الخيار. عندك بقى يا ست الكل كاتشب ومايونيز او مستردة على حسب الحاجات اللي انت بتحبيها، حطي منها. انا بحب بصراحة في السندوتشات دي كاتشب ومايونيز، ويمكن الاكتر المايونيز، وعيالي بيحبوا الاكتر الكاتشب. لكن المستردة مش بحبها في الحشوات، غير بحبهاش بس غير في المشويات. اعمل بيها المشويات يعني ايه، في خلطة بانيه، في خلطة فراخ مشوية، في خلطة الشاورما، سواء كان شاورما فراخ او لحمة كده يعني. في الخلطة اللي انا بعملها بيها ايا كان بأي حاجة انا بعملها بيها. لكن في السندوتشات كده بتبقى بطعمها كده وانا باكلها مش بحبها بصراحة. بحب المايونيز قوي. بس بصراحة المايونيز والمسترد والكاتشب كانوا خالصين من عندي. بس قلت بقى اعمل لهم كام سندوتش، متبقي عندي عيش ومتبقي عندي برجر. قلت اعملهم وانا قاعده بقى في الارض كده جنبي منهم، اثناء ما انا باكل اعمل لهم، عشان هما كانوا واقعين وكانوا جعانين. وحمو كمان كان عايز ياكل وينزل. فحاولي ان انت تكوني ست بيت شاطره كده، ايدك تبقى في نفس الحاجه في نفس الوقت في كل حاجه وتتصرفي. افتكرت بقى ان في كابوتش، قلت الله انا بحب الكابوتش جدا، بحبه في السندوتشات، انا بحب اكله كده يعني كمان عامه. قمت جيت رحت بقى قطعت كام واحدة كام كابوتشي كده، قلت بقى ايه هخليهم ليا بصراحة. بس قلت بقى اثناء ما انا قاعدة اللي عايز كابوتشي برضو ايه اقطع له. حطيت بقى بصوا كده شايفين الجمال السندوتش ده متظبط ازاي عشان بتاع زوز. قطعت واحدة كابوتش وحطيت بقى فوق منه البرجر. بعد كده بقى احط كمان قطعة او حتة من الطماطمايه. وكمان احط بقى كام واحدة خيارية كده. الله الله، اللهم اني صايمة. انا بقى منتج لكم الفيديو ده وانا صايمة. دي تحفة والله. يجي تحفة. أيوة إيدك تحفة أكل. ماشي. عامة احنا لسه صاحيين اصلا من النوم، فقلت اما انتج لكم الفيديو ده والله العظيم على طول، عشان منين ما اروح عند اخواتي عشان ما عندنيش نت ابقى انزل لكم الفيديو. رحت عند اختي ام ابراهيم، رحت عند اختي حنان، ابقى منزلها لكم الفيديو. وتعالوا بقى شوفوا جمال الساندوتش كده من على القرب. بصوا عامل ازاي، بصوا البرجر بالطماطم والخيار والكابوتش، لا مخليه بجد طعمه تحفة. وكان هيبقى احلى واحلى، هو كان طعمه جميل خالص، وكان هيبقى احلى واحلى لو مع الكاتشب والمايونيز. بصراحة كان هيبقى يعني اكتر، هيبقى حلوة اكتر. بس يا لوكا مش عارفة اتكلم يا لوكا، شيل ايدك من على بقي. إيه؟ لا شيلها برضو. لوكا حاطط ايده على بقي مش بيخليني اعرف اتكلم. بس كده بقى احنا خلصنا السندوتشات بتاعنا وخلصنا الفيديو بتاعنا. يا رب يكون الفيديو عجبكم. حبيت برضو ان انا اغير لكم اهو من النوع. يلا اشوفكم فيديو جديد ان شاء الله، وايه باي باي. باي باي.